فهاي نشوف بها صعوبة كلش، لأن شنو نظل تحت أشعة الشمس واقفين في سبيل نسيطر على التقاطع، ما يصير فوضى. هسه درجة الحرارة عالية، يعني اليوم أبسط مثال اليوم 56، يعني ذاك اليوم عبرت يمكن ال60. تكون إذا مو مئات السيارات آلاف السيارات. الكثافة المرورية العالية يصير على المرور لازم يصير انتباهه 100. وهاي الأرض كانت من أخصب التراب للزراعة، تحولت إلى أراضي جرداء وربما تحولت إلى أراضي سبخة. سببها طبعا المناخ، ارتفاع درجات الحرارة، زحوف المناطق المناخية. بسبب الظروف، قلة الأمطار، ارتفاع درجات الحرارة، عدم وجود وارد مائي، انخفضت الغلة إلى أقل من 500. ناقصا المصاريف 90، يعني المحصول صفر. المشكلة شنو؟ أنه ما ينطونها منسوب أكثر من 20-40 في كل الأحوال. فنريد تدخل من جنابك ومديرية الموارد المائية هنا. احنا إذا أعطيكم مختصر عن الوضع المائي بالعراق، احنا هاي تعتبر من السنين الشحيحة. عندنا إيراداتنا في دجلة والفرات انخفضت تقريبا 50% هذا العام عن العام الماضي. السبب الرئيسي هو موضوع التغيرات المناخية اللي موجودة، يعني يمكن ما مر على العراق سابقا. يلا عبوسي اقطعها حبيبي اقطعها. عباس وعدى اليوم على خير وسلامة والحمد لله، لا صار حادث، لا صارت مشكلة، لا صار تجاوز، لا صار هذا اليوم يكون لطيف. يجوز حتى بالليل أشر حركات مال المرور وأنا نايم، يجوز ما أدري. فقدت أخ عزيز، جار، صديق، ودود، شوفه مشاركني بكل شيء حتى بضحكتي. الآن ما مشارك أحد بضحكتي إلا مقابل هالقاع هاي الجرداء.